أهلا بكم يا أصدقائي. هذا منزلنا وهذه مزرعتنا. أنا اسمي ببوش. وأنا اسمي لونا. لونا، أسمع صوتا. ما هذا الصوت يا صغار؟ هل تعرفونه؟ أنا خائف. لا تخف يا ببوش، إنها بطة. بطة، انظر هناك. واق واق واق. مرحبا، أنا البطة. أهلا بك يا بطة. أهلا بك في مزرعتنا، مزرعة ببوش. شكرا لكم. واق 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 واق. هل أستطيع العيش معكم؟ واق واق. بالتأكيد. أين تحب أن تكوني؟ أحب أن أكون في النهر لأني أحب الماء. البطة تعيش في الماء، تسبح وتأكل في البحيرات. واق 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 واق. الحمد لله. كأنني أسمع صوتا آخر. لا، لم أسمع شيئا. هل تسمع أنت؟ ما هذا الصوت؟ إنه حمار. نعم، إنه حيوان الحمار. إنه يقترب. أنا خائف. لا تخف يا ببوش، إنه أليف. مرحبا يا أصدقاء، أنا الحمار. هل أستطيع العيش معكم في المزرعة؟ نعم تستطيع، ولكن لا تؤذينا. لا، أنا لا أؤذي أحدا. أنا أحب العيش في الغابة. لقد استضفنا البطة والحمار. أنا أسمع صوتا جديدا. ما هذا الصوت؟ انظري هناك. ما هذا الحيوان؟ إنه الجمل. انظر هناك، إنه جمل. إنه يشرب الماء. انظري هناك. مرحبا يا أصدقاء، أنا الجمل. شكرا لكم. هل أستطيع العيش في مزرعتكم؟ بالتأكيد. يمكنك العيش معنا؟ لونا، كأنني أسمع صوتا جديدا. ما هذا الصوت؟ إنه الفيل. انظر، إنه فيل. مرحبا يا أصدقائي، أنا الفيل. هل أستطيع العيش معكم هنا في المزرعة؟ لونا، تعالي نلقي على البحيرة. ماذا هناك؟ إنني أسمع صوت الماء. ما هذا الصوت؟ إنها سمكة. انظر، إنها سمكة. مرحبا يا أصدقاء، ما هذا الصوت؟ أنا الزرافة. ماذا؟ زرافة؟ نعم، إنها الزرافة. انظر هناك. إذن أصبح في مزرعتنا جمل، جمل، فيل، فيل، حمار، حمار، بطة، بطة، زرافة، زرافة، سمكة، سمكة.